السلام عليكم. في هذا الفيديو جديد من لا سيري اس كيو ال سيرفر. في هذا الفيديو جديد غنشوفو كيفاش موديفيو دي تابل ا ليد دو لونغاج اس كيو ال. باش نموديفيو لي تابل عندنا لو كيورد التر اون انجليزي موديفيي اولا التيغي. كتقول ليه التر تيبل، يقول ليه موديفي ليا لا تابل ان تابل من وراها لو نون دو لا تابل. عندنا فيليير اشنو بغيتي تموديفي كتقول ليه اد هي اجوتي باغ اكزومبل. الا بغيتي تزيد ان شون كتعطيه اد لو نون ديال لو شون و لو تيب، بحال قلتي غتزيدهم في الكرياسيون ديال لا باز دو دوني. نقول لي اد لو نون لو شون تيست دو تيب ان فارتشار 20. بون هذا هو لو سينتاكس باش اجوتي ان شون. ندير ليه اكزيكوتي يقول لي كوموند ريوسيت. كاين فاش كرينا لا فيليير عطيناها 3 شون اللي هو لي دي لو نون لابريفياسيون. دابا غنشوفو ندخلو كرياسيون. هاد كرياسيون كتوريك لي شون اللي فيها، كتقول لي لي دي لو نون لابريفياسيون اي تيست. بون اون ميم طون هنا الا بغيتي تزيد تاجوتي هنايا يمكن لك تاجوتي هنايا. بغينا نزيدو ان تيست كبير كي تقول لك بان راه حيت هو ما كيفرقش بين ماجوسكول و مينوسكول. لي تيست 1 دو تيب ان شار عندك اوتوريزي لي نول سوفغاردي او تزاد لينا حتى هو. يعني يمكن لينا موديفيو اون اس كيو ال او اون مود غرافيك. بون الا بغينا سيبريميو اون كولون كنقول ليه هنا، كنقول ليه سيبريمي اون كولون سوفغاردي. كي تسوفغاردا دابا لا كولون مشات ليها مزيان. شفنا كيفاش نسيبريميو اون مود اسيستون. دابا نشوفو كيفاش نسيبريميو اون مود غرافيك. يا لا كوموند هي لا ميم، كنبداو هاد التر تيبل كنعاودوها مره اخرى. سيبريسيون كنقول ليه التر تيبل يعني موديفيي لا تابل. من وراها اشنو باغي دير؟ بغينا نسيبريميو. قلنا باش سيبريسيون يا دروب. شفنا كيفاش نسيبريميو اون تابل حتى ان كولون حتى هي عندها نفس كنسيبريميوها بدروب. يعني دروب هي سيبريمي في اس كيو ال. دروب لو نون ديال لو شون اللي هو تيست. دابا كاين عندنا هنا عندنا تيست. الا درنا اكزيكوتيو هاد سميتو الكواري غيقول لي تيست از نوت ا كونسترانت. بون كيقول لك هاد تيست راها ماشي كونسترانت حيت هو قلنا ليها دروب. ملي كيقول لي دروب ولو نو هو كي اوتوماتيكمون كيسحابها اون كونسترانت. هنا ملي كنقول ليه اد لو نو اوتوماتيكمون كيسحابها اون كولون. يعني ملي كنقول ليه دروب الا بغينا نسيبريمو اون كولون كنقول ليه كولون نو كولون كولون. بون يقول لي alter table drop le champ test. ندير لي exécuter. يقول لي commande réussite. نقول ليه بون actualiser. نقول ليه création خصني نخرج منها. نوتخ فوا نقول ليه création. شي كيبين لينا غير لي 3 شون اللي كانوا في البدايه. قلنا في اد اوتوماتيكمون كيسحابو هو كيعرفو كيقول لك راه هذا راه ان شون. اوتوماتيكمون كيعرفو الشون. وفي دروب اوتوماتيكمون كيسحابو ان كونسترانت. يعني مش لا تعرف قول لي هذه راه الشون خصك تزيد ليه ان كيورد اللي كتقول ليه سوبريمي ليا لا كولون تيست. تكون كانت باغ اكزومبل لي كونسترانت نو لي كلي كاينه كلي فورين. شوفوا
كيفاش نسوبريميو اون كونسترانت دو تيب فورين كي. عندنا في الفورين كي كاين في ايتيديون، ها هو لي كلي، ها هو اف كا ايتيديون فيليير. علاش قلنا ملي نبغيو نكريو اون فورين كي نديروها بكونسترانت لو نون دو لا كونسترانت او فورين كي، ما نمشيوش ديريكتومون باغ اكزومبل هنا في ايتيديون شوفوا كرياسيون، ممشوش في الكرياسيون نقول لي اي دي اف انت تقول لي فورين كي، هذيك الساعه ما نعرفوش لو نون ديال الفورين كي اللي بغينا نسوبريميوه، ما كاينش نسوبريميوه. دابا عطيناه لو نون ديالنا ملي نبغيو نسوبريميوه حيدو كولون، هو قلنا قبيله كيسحبوا ديريكتومون ان كولون، كنقول ليه اف كا étudiant filière، وخاصنا نبدلو هاد الالتيرتيبل، بغينا نموديفيو étudiant. دونك اكزيكوتي لو كود. دابا كيبان لكم لو فورين كي ها هو هنايا، اكزيكوتيو لو كوموند ريوسيت، نقول لي اكطواليزي، مشى لينا لو فورين كي. هادي علاش كنستعملوها؟ باغ اكزومبل بغينا نجيبو دي دوني من اس كيو ال سيرفر، من باغ اكزومبل من الاكسل، عندنا دي طابل اكسل باغ اكزومبل عامرين بلي ستوديون، بغينا ندخلوهم، و في لو طابل اكسل ما فيهاش سميتو، ما فيهاش اون كونسترانت ديال فيليير. مثلا هاد الطابل اكسل ما فيهاش ديك اي دي اف، ما خداماش. يعني الا بغينا امبورتيهم للاس كيو ال سيرفر يعطينا اون ايرور، حيت الكونسترانت خاصها تكون خدامه مزيان. يعني كل ايتيديون خاصو تكون عنده ان انت اف اللي كي ريفيرونسي اون فيليير، ما كانش خدام في الاكسل غنامبورتيو ويعطينا ان ايرور. هادي اش كنديروها بحال قلتي كتسوبريمي الفورين كي، كتامبورتي، كتقاد لا باز دوني ديالك، كتقادها مزيان، كتعمر لي اي دي اف ديال لي ايتيديون كاملين كتصايبهم، في الاخر كتعاود كتزيد الفورين كي. ولا بغيتي باغ اكزومبل بغيتي دير شي اوبيراسيون كبيره، وفي وسط ديال لوبيراسيون غيكون دي كونفلي، يعني ما غيكون في وسط ديال لوبيراسيون يكون دي كونفلي. مثلا سوبريميتي اون فيليير، خاصك تسوبريمي كاع لي زيتيديون ديالها، تبغيتي تسوبريمي اون فيليير تعاود تزيدها وتعاود تقاد كلشي ديالك في الاخر عا باش تاكتيفي الفورين كي ديالك، ما كيبقاش اس كيو سيرفر محكر عليك. بون باش ناجوتيها يا لا تروازيام ميثود، كتقول لي اد كونسترانت، نقول لي ماجوسكيلش كونسترانت. دابا لو نون ديال الكونسترانت، لو تيب اللي هي فورين كي، نقول لي فين كاين الفورين كي اللي هو في اي دي اف. شي دابا راه واخا ما كنشوفش لا طابل ديالي، عارف راه نورمالمون غندير ان لو شون ديال الفورين كي هو اللي دي تابع السميه ديال باغ اكزومبل فيليير، كنقول لي اي دي اف كي ريفيرونسي ريفيرنسز فيليير اوتوماتيكمون اي دي، يعني بلا ما نمشي نشوف كرياسيون نعرف بان هاد الفورين كي ديالي خدام. اكزيكوتي، دابا راه تزاد الفورين كي. بون شفنا كيفاش نسوبريميو الفورين كي، نزيدو الفورين كي. وانا دابا نموديفيو اون طابل دروب، خليوها دروب هنا، موديفي موديفي. بون كنعاودو لو ميم التر، غنزيدو هاد التيست باش هي اللي موديفيوها. اكزيكوتي ادزاد دابا التيست. دابا نقول ليه التر فيليير موديف سميتو
alter يعني موديفي يا التر، سوبريمي يا دروب. يعني مره اخرى غتقول لي التر، يعني في هاد الطابل فيليا هي غتموديفي لو كولوم كولوم من وراها سميت الكولوم باغ اكزومبل تيست بغيت ترجعو ان فارشار ديال 100 باغ اكزومبل ان فارشار 200. دابا غنقول ليه دابا شو هذا 20 من اكزيكوتي création ان فارشار 200. دابا نورمالمون ملي غنبغي نزيدو في نوت نول، الا بغيت نزيد هذا نوت نول عطيني ان ايرور في البدايه. الا باغ اكزومبل انا دروبيه لي دروب كولون دروب كولوم تيست غيسوبريميه، ما عندنا دابا والو. شوفوا كاع بغينا نشوفها من هنا، عندنا دابا والو. غن اجوتيه اد كولوم تيست ان فارشار، بغيتو لو سوبريمي هاد كولوم اد نقول ليه نوت نول، بغيناش يكون نول. يقول لي هاد التر تيبل ما يمكنش لا تعمرها، حيت الا كان نوت نول قلنا راه غيكون خصو تسوبريمي كاع لي فيليير، حيت لي فيليير اللي عندي عامرين حتى واحد ما عندهم هاد لو شون تيست. يمكن لينا نزيدوه بحال هكا، نزيدو عادي بون اكزيكوتي حيد فيرغول اكزيكوتي، نعمر نمشي للفيليير ولي موديفي لي 200 بروميير لين، نمشيو نقول ليه تي او تي او تي او. بون سوغاردي دابا عامرين، نقول لي التر كولون ان فارشار نوت نول. دابا اكتواليزي شي تيست نول عندو، نقول ليه اكزيكوتي، كيقول لي كوموند ريوسيت، دابا كيرجع نون نول. يعني باش نزيدو ان شون اللي مبغيناش يكون نول، بغيناه يكون نوت نول في اس كيو ال سيرفر، كنزيدو نورمالمون كيعطيك البوسيبيليتي باش تعمر نول، كنمشي نموديفي لي طابل اللي عندي، وفي الاخر كنرجعو نوت نول بالتر كولون. بغينا نرجعو حتى ان فارشار دو 200، نقول ليه ان فارشار دو 25. ما هادو كيقبلها راه يمكن لك ديرها مثلا اكزيكوتي يرجع اكتواليزي ان فارشار دو 30. ولكن حنايا نشوفو نجربو نرجعوه ان فارشار ديال واحد، حيت هو شنا عامر بجوج تي او ديال اكزيكوتي. كيقول لك الكاركتير غيولي ترانكيتد يعني غتقطع من جوج، حيت هو دابا ولا واحد، هذيك او غتسوبريما. هادشي كيقول لك هاد نورمالمون ديريكتومون اس كيو ال سيرفر كي ستوب هاد الكواري ما تخدم، حيت الا اكزيكوتات لي فالور اللي عندنا في التيست غتكون تي او في البدايه، ملي ترجع ان فارشر واحد غتمشي هاديك او غيبقى فيها تي. يعني ميمكنش لينا نبدلوه بان فارش بان سميتو فالور اللي هي قل منه، ولكن بدلو باغ اكزومبل بغينا نرجعو 20 راه تاكتواليز، خاصنا نفوتو غير ديك شحال كاين من فالور، بغينا 3
حيت هو فيه جوج 3 يقبلها. بون دابا شنا الموديفيكاسيون ديال لا طابل. في الفيديو الجاي غنشوفوا لا شفنا الموديفيكاسيون سوبريسيون ديال لي كونسترانت وديال لي شون في لا طابل. في الفيديو الجاي شوفوا الوقت. بون كاين باقي لنا واحد الوقت شويه نشوفوا كيفاش نديزاكتيفيو اون كونسترانت. حيت شفنا قبيله الدروب، ولكن دروب شويه ثقيله، خاصك دروبي الكونسترانت وفي الاخر تعاود تكريها من جديد. سا برون دو طون و دو لا ميموار ديال اس كيو ال. كاينه واحد الكوموند اللي هي كديزاكتيفي اون فورين كي. كنديروها بتشيك و نو تشيك. كنقول ليه alter table étudiant no check constraint fk étudiant. كتقول ليه دابا نان اكزيكوتي ديت لا كونسترانت. دابا راه ديزاكتيفي ليا الفورين كي. دابا اللي بغيت ندير ليه انسيرت باغ اكزومبل insert into étudiant les valeurs هما بغيت l'id le nom le prénom. كان l'id le nom prénom date naissance كلهم خاصناش فيهم نول date naissance و idf. values هادي اللي باش كتاجوتي. دابا كتعطيها لي فالور هنايا. في ليدي بغيت نعطيه بون 10 في لو نون تيست نو check par exemple le prénom ou les prénoms simplement. في date naissance نقول ليه كما قلنا عندي انا SQL server en version anglaise. نعطيه لا دات فورما امريكا، يعني لو موا لو 1 لو 22 يعني الجور و 1999. في لا فالور الاخرى حنا دابا ديزاكتيفينا الفورين كي، يعني عندنا في الفيلفيير نشوفوا لي كاين عندنا غير 1 2 3. يعني في البدايه الا عطيناه شي فالور من غير هادو 1 2 3 غيعطينا ان ايرور يقول لك الكونسترانت. دابا ملي ديزاكتيفينا خصو نعطيوه مثلا 500 ما يعطينيش ليرور. ونديزا اكزيكوتيو. قال لك cannot insert explicit value for identity column. بون انا ندير وقيلا كنت ندير سميتو ايدونتيتي واحد يعني انكريمونط راسو. اذا مكنتش لينا نزيد ليدي غيديرو راسو. بون يقول لك هذا انا خصني نسوبريمي ليدي اكزيكوتيو. دابا هو كيقول لين افيكتي. بون في ليتيديون هاي تيست نوت تشيك في الاي دي اف عندو 500. سوبريميو هاد ليتيديون. دابا غنسوبريميو سوبريمي وي نعاودو نزيدوه باش ناكتيفيو هاد الكونسترانت. كنقول ليه تشيك هي سميتو اكتيفي
كوموند ريوسيت. دابا الا بغينا نديرو هاد الانسيرت، شوف لي رول اللي عطينا، يقول لنا كونفليكت ويز فورين كي، يعني الفورين كي دابا خدام. ملي غنوصلو هاد تشيك و نوت تشيك غنديروهم في، غنستعملوهم في باغ اكزومبل ملي عندنا دي سيري ديال دي كويري. باغ اكزومبل سوبريسيون، بغيت نسوبريمي اون فيليير خاصني ولا موديفي النيميرو ديال الفيليير، خاصني نموديفي باغ اكزومبل ايتيديون، حيت ميمكنش لينا هاد الفيليير اللي فيها عنده دا جوج. الا موديفينا ليدي ديال هاد الفيليير رجعناه 5 باغ اكزومبل، هنا عطانا لينا ليرور، حيت يقول لك هاد كاين واحد ليتيديون اللي عنده جوج، وجوج راه ما كايناش في لي طابل ديال الفيليير. هذا باغ اكزومبل هو اللي هو باش كنديروها سامبلومون كان ديزاكتيفيو هاد الكونسترانت، كنديرو ان ترانزاكسيون. الترانزاكسيون كتعني واحد السيري ديال بحال قلتي سيري ديال لي كواري اس كيو ال، كتقولي في البدايه ديزاكتيفي ديال الكونسترانت ودير كاع خدمتك من وراها، وفي الاخر اكتيفيها. هادي ان ترانزاكسيون بحال قلتي مجموعه ديال لي كواري. مثلا ديزاكتيفي الفورين كي، بدل ليا الفيليير، بدل ليتيديون، ومنش كتكون كاع شغلك اكتيفي ليا الفورين كي، عاود دير لي تشيك. ولا باغ اكزومبل ديزاكتيفي ليا الفورين كي، امبورتي من اكسل، قاد كاع لي فورين كي قادهم من راسك، في الاخر اعاود اكتيفي لا كونسترانت باش لا ما يطلع لك شي ايرور. بون في الفيديو ديالنا سالا، في الفيديو الجاي غنشوفو كيفاش شفنا لاجو ديال افيك انسيرت. في الفيديو الجاي غنشوفو الموديفيكاسيون سوبريسيون.